السلام عليكم. انا دحين بسوي عش من حقة الصيد اللي هي البكرات الكبيرة هذه، وخشبة طول 50 في 25 ونشارة خشب. دحين هذه كيف اسويها؟ يبغالنا غرة مسدس نستناه لين يحمى. دحين انا حميته طبعا. نعقم هذه مظبوط، نحطها بموية حارة ونغسلها بغسول الزبادي او غسول الصحون. نغسلها مضبوط، بعدين نحطها في مويه حارة عشان تتعقم، بعدين نبردها وننظف هذا طبعا. ودحين نجيب غرض ونحطه هنا. اوكي، الحين خلصناها ونثبتها على الزاوية هنا عشان لا تخرج الفروق، بعدين تروح للثانية. ودحين نثبت الثانية. انا دحين بثبتها. بس انتوا انتبهوا من الغرة، لازم احد كبير عشان الغرة حار، انتبهوا على انفسكم عشان لا يحرقكم. بعدين الحين نثبتها، نحطها بقوة ونمشي صباعنا على الجوانب عشان لا تكون في زوايد. دحين ها ثبتت خلاص. دحين نجيب النشارة حق الخشب ونحطها شوية شوية. أول ما نحطها نخليها متساوية، وبعدين نحط في التحتية هنا، نحطها عشان تزبط، عشان ما بعدين يطيح الرمل ويطيح نشارة الخشب عذرا، عشان لا يطيح الفرخ جوا وزي كذا. ونفس الشيء في الجهة الثانية. ونظبطها كذا. ودحين صارت عندنا عشاش للطيور، لأي فراخ روز، كروان، باجي، لكن الفراخ تكون لطيور صغيرة ما يتعدى حجمها عن 30 سنتي، لأنه لو كنت أكبر تصير زبدية أو طاسة كبيرة عشان تحط فيها نشارة خشب وزي كذا، أو يفضل تسوي بيت أو حط سمك كبير فاضي وتحط فيه نشارة خشب وتغره. طريقة الغر سيريلاك وزي كذا حق الطيور، اشتريه من أي محل حيوانات تلاقيه، وممكن ما تلاقيه لأنه مو في كل محلات الحيوانات تبيعه. ممكن تلاقيه في سوق الأهدل، في الخمرة زي كذا، هذه ممكن تلاقي فيها. وفي إبرة غر اللي هي تحط فيها سيريلاك، تجي بلي وفوقيتها بدل الإبرة حديد تجي لي، وهذيك حقت الغر خاصة الغر الفراخ. ودحين أنا بسوي هذه عشان كروان ورز، وإن شاء الله تزبط، لأنه هذه زي كذا زي العش حق الطير نفسه، نشارة خشب وطاسة أو حقة الصيد بكرة زي كذا. خلاص خلصنا. أو تقدر تحطوها في هذه، ما عندكم مشكلة. هذه كانت بغطا، أنا فكيت المسامير وحطيته وخلاص بس كذا. ودحين شوفوا الشكل النهائي. ولا تنسوا لايك وسبسكرايب واشتراك في القناة وكومنت عشان الدعم.